اعطيني شي كلمة باللغة العربية يكون فيها حرف الباء. كتاب، مكتبة. حرف الباء. بيرات. خرجي برا. مالا bien glacé. خرجي برا تنزي. أبي. أبي. أدعو له. أدعو له. أدعو له. أدعو له. بالخيرات. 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 كنت حشم عمي عبد اللطيف. شداتك شي بليه؟ لا. واش بوجي بالك ديال البلية؟ شوفي شوفي. وانا كنشوفك مني كنشوف انايا في السقف. خرجي عينك، خرجي عينك. تريح من الدخلة ديال قناوه السي عبد اللطيف، خلنا كنحتارموك. اللي باغا تفلى تخرج برا. لا لا. انا. علاش حال الشرجم؟ دايرة rendez-vous. سدي الشرجم، حنا في قسم. الاسم ديالك؟ كنبوشيه. شنو كديري؟ كلاسه. في الحمام؟ قولي لها في الحمام سينما الاطلس. ولا جاب الله وقريتي؟ المديرة ديال البيلات. وانت فين؟ قولي لي علاش بقيتي خازنه عليا؟ وانت قلت لي ما تبقيش تقولي حيت ندي فيك الدوي، سدي دقوشك شوية. اي عليهم هما ما تقوليش ليهم، ولكن انا قولي لي. صافي المرة الجاية ولا تنقول لك كلشي. بابا مشيت la piscine الدراري وكل شيء عامولة ولا إلا ما عنديش garçon. كنت كتفلى فيا واش أب أنا ما عنديش الأب. تنوض خرج من تما، راه ما مزيانش تغضب في الكابينه، درك يصلح معاك شي جن. لا نسميه جن وراجل يخرج، نشوفوا شكون اللي غادي يعوج الاخر. تا دابا مالك على هاد الفقعه؟ انا معروضة للقديده مع العيالات وانت لاصق فيا، حقك ديال القديد نجيبو لك حتى لهنا. ياك مشيت معاك العام الفايت وبقيت tranquille، ياك تمن الماكلة حتى تولي مع الدراري الصغار، قلت لك شي حاجة؟ ما قلتيش، عذرتي. انا كاتبه على العيالات راجلي ما يسمع ما يشوف، وانت من اللي حما الطرح وليتي تردد فوق سدادر، العيالات يشطحوا وانت شاد لهم الميزان. مشاخن هذوك مشاخن. نديك ونخلص عليك الداكسي. وما كبرتي عليها. ذبيحة غدا بك المولاي ابراهيم. شت عيبك ولا قريب؟ غتجمعي فمك ولا نجي نجمعك بشمال؟ هتقد؟ نقد. نخرجوا. نخرجوا. ها. يا سلام، ايش تاكلين؟ حلوة. حلاوة؟ لا هذه تدري شو اسمها؟ هذه اسمها مصاصة. مصاصة. وش اسمها؟ مصاصة. ايه يا سلام عليك، ابي شوي مصاصة. نعم. شوي شوي. كنقولوا من المنبر ديال شوف تيفي، انا بغيت نتزوج، محتاجه الجوز من الزواج في هذا الوقت هذا. واش نقول لك، راه باز اخويا، واخا ما كاينينش الرجال، ولكن بغينا نتزوجوا. يا ربي يجيب لي شي راجل يكون همه وشان، لا طوله لا تجريده، لا ما يكون رقيق ما يكون غليظ، ولكن الفلوس فلوس فلوس باش نتبرع. حتى انا باغا نسافر، باغا نمشي، باغا نجي. لا ما نصاحبش من كازا، حيت كازاوياش خطراش خطراش بزاف. انت راه كازاويه، الا بغيتي تخرج مع دير مع قهوة عرفتي شحال خاصك؟ لا ما كتحشمش، كتقول لك باغا وباغا وباغا، باغا باكية الكاردو، باغا noir، فاش كتاكل خصها تخرج تقصي، ما كتمشيش. bonne année عيب يقول لي bonne année، bonne année ايوا ما يقوليش bonne année عيبيه، لا bonne année هو، bonne année هو، ما يقولش bonne année. غادي نروح ما يقولش bonne année. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طيب bonne année هو. لا شيطان. طيب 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 عايرك هو عايرك. كاين bonne année ما يزيدش يقول ما عايرك. واه bonne année هو، ما يقولش bonne année. خويا نبدا؟ OK. جاية نفتش على خطيبي، تغيب تقريبا هذه 30 عام، 30 عام ما بقاتش لي الاثار من نهار جا خطبني هو وامو. ما عرفتش شنو هما الاسباب اللي خلاو ان هاد الخطيب هذا اختفى، فهمتي؟ واش يمكن ما صدقش انه لقى فارسة احلامه، ربما ما عرفتش. الناس كتقول باللي هرب لانه تخلع مني، ما كنظنش، يمكن تخلع من المسؤولية ديال الزواج. تقدر يكون انه ايضا خاف اللي يبدا يتضارب على قبلي مغيار، الله اعلم، ما خليش الفرصة فين نعرفو. فلهذا انا اليوم كنتوجه لك بنداء، شوف خطيبي، انت راك اول واخر خطيب جا طرق بابي، فهمتي؟ باش نتفاهموا، راه ما يمكنش نفرط فيك ابدا، انا راه وراك وراك، والزمن طويل، قد قصار الزمان. او طوال. المواصفات ديال خطيبي مقوسين علينا واللي كينافسونا واللي ما حامليناش. هاكو والى اللقاء في حلقة قادمة بحول. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.